كل ما نسال اي لعيب ايه هي اكلتك المفضله يقول لك كشري، فانا النهارده قررت اعمل لكم كشري حدوته. اول حاجه نقطع البصل ونفرك البصل بايدينا كده، ونحط على البصل شويه نشا، ونعمل ميكس رايق من اللي قلبك يحبه، وطاسه على النار فيها شويه زيت. بسم الله. واول ما البصل يكون لونه ذهبي كده بالحلاوه دي هنبدا نصفيه ونخليه على جنب، وحله على النار فيها ميه سخنه نحط فيها شويه ملح. عندي 3 انواع مكرونه وهنبدا نسلقهم كلهم مره واحده، سباكيتي، القلم، والمقصوص. وحله على النار نحط فيها شويه زيت من زيت البصل، ونبدا نحط شويه شعريه ونشوح. واول ما الشعريه توصل للون الذهبي الرايق ده هنحط عليها كوبايه رز وشويه عدس مسلوقين نص سلقه، ونشوح ونقلب تقليبه حلوه، ونتبل الرز بمكعب مرقه وشويه كمون ورشه ملح ونقلب. والمكرونه اول ما تصفيها تحط عليها شويه زيت من زيت البصل، وكده المكرونه بتاعتنا جاهزه. واول ما الرز يسخن نجهز بشويه ميه سخنه وننزل بالميه. بسم الله. النبي في حلاوه كده، حدوته مدلعكم. ونغطيها نسيب الرز تلت ساعه على نار هاديه لحد ما يستوي. نعمل الصلصه طاسه على النار فيها شويه زيت من بتاع البصل ونحط فيها فصين توم، وعلى التومه نحط شويه كمون وسنه خل، وننزل بعصير طماطم، ونتبل الصلصه بشويه ملح، ونسيب الصلصه 5 دقايق على نار هاديه لحد ما تتسبك. الصلصه جاهزه. نعمل الدقه. طاسه على النار فيها شويه ميه وعصير ليمون وفصين توم وشويه كمون ورشه ملح، واول ما تسخن نحط عليها شويه خل. الدقه بتاعتنا جاهزه. بسم الله. الله على الحلاوه. بعد كده في طبق التقديم هنبدا نحط الرز والمكرونه وشويه من الحمص والصلصه والورد، وترص رص الجاتو يا بتوع البلاتو، وتعمل سيف للحلقه دي، وتاكد انك عامل لي فول على الانستجرام عشان في دلع جاي. سلام.